والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا. السور بين أيدي الناس والعاديات ضبحا. سل كل المفسرين اليوم ما العاديات؟ يقولون الخيل. العاديات ضبحا. قال ابن عباس اسمع العاديات الخيل، فسمعه علي قال كيف تفتي الناس بغير علم؟ العاديات الإبل. قال بهذا علي وابن مسعود فرجع الله جل وعلا والعاديات ضبحا. العاديات هي الخيل، وهذه السورة تتكلم عن اشتراك الخيل في الغارة والغزوة وما تبارك وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا ووسطن به جمعا. كلها يقول أهل العلم الخيل الفرس. يقول والعاديات ضبحا الخيل لو تضبح الصوت الذي يخرج من الخيل وهي تركض. فالموريات قدحا أي بأقدامهن بحوافرهن ضبح. الله عز وجل الآن يقسم بالخيل إذا ركضت. لما يركض الخيل ويتعب يخرج من صدره من شدة النفس والزفير والشهيق ونبضات القلب صوت كالماء المغلي. واضح؟ يخرج صوت كالماء المغلي، هذا يسمى ضبح. الله عز وجل يقسم العاديات ضبح، أي العاديات حينما تركض من شدة التعب يخرج ماء كصوت الماء المغلي، هذا يسمى ضبح، أي صوت الخيل صدر الخيل عندما تركض. أصبح المعنى أن قول الله عز وجل والعاديات ضبحا أنها الإبل حال أنها تنفر من عرفة إلى مزدلفة، ومن مزدلفة مساء بعد منتصف الليل لطائفة، وصباحا إلى منى. فيصبح قول الله عز وجل والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا، أي تكون صبحا في منى. فوسطن به فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. الجمع عندهم عند القائلين بهذا القول هي والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. أذكركم وكم أكرر أني لا أتغنى لكم بالشعر ولا مبالغ بالنثر، بل بالبيان الحق للذكر. فسوف تعلمون من الكذاب الأشر يوم مجيء الكوكب العاشر. والعاديات ضبحا فتقدح وتفجر عند دخول الغلاف الجوي للأرض. وتلك هن الموريات المختفيات عن البصر الجاريات الخنس حول الأرض وأكبرهم حجما. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا بوسط مدينة كبرى، فيجعلها من بعد العمران خرابا تذروه الرياح. فهل من متبع الذكر ومصدق المهدي المنتظر؟ هل تبين لكم ما هي الراجفة؟ إنها كويكب يصطدم بالأرض فترتجف الأرض بسبب ذلك الاصطدام العظيم. فهل تعلمون لماذا لا يريد الإمام المهدي تفصيل الحدث بشكل أكبر؟ لأنه يعلم بأن الله عز وجل يمحو ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب، وهو يريد الهداية لعباد الله لا هلاكم. فهلاكم يعارض الهدف الذي يناضل لأجله، وهو تحقيق النعيم الأعظم من كل نعيم الذي هو سر اسم الله